السلام عليكم ورحمة الله، وجينا لكم النهاردة بفيديو جديد وخبر جديد. والفيديو بتاعنا النهاردة بيقول عن نانسي عجرم. نانسي عجرم طبعا حققت نجاح كبير جدا في الفترة الأخيرة عن حفلاتها وأغانيها، وكان يعني يعني شفنا نجاح باهر الصراحة، وكل ما كنا نفتقده هو إحدى حفلات نانسي عجرم في الساحل. طب نانسي عجرم بعد ما حققت النجاح الكبير ده من حفلات لأغاني لشهرة لمساعدة جنب بلدها لبنان، عملت ايه؟ قررت تعمل ايه؟ قررت تاخد عطلة صيفية مع عائلتها. خلاص كده بقى لغاية ما الصيف يخلص مش هتعمل حفلات، مش هتعمل أغاني، متفرغة فقط لعائلتها. فذهبت هي وزوجها وأولادها ووالدتها ووالدها إلى إحدى القرى السياحية طبعا في لبنان مش هنا، ونشرت فيديو وهي بترقص على البحر وبتستمتع بأجازتها الصيفية، وبتقول حان وقت الأجازة الصيفية مع العائلة، وتوضح فيه اللي هي من هنا لغاية الشتاء مش هتشتغل تاني وهتركز في أجازتها. واحنا بنعبر لها لنا عن حبنا الشديد ليها، واللي احنا نجاحها كان باهر السنة دي، ونتمنى ان النجاح ده يتكرر كل سنة. السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما تطلع من الفيديو لايك واشتراك عشان يوصلك كل جديد، ولو ما عجبكش الفيديو ديسلايك، كلنا اللي ما عجبكش واحنا معاك على طول. السلام عليكم.